مراركة، خاصة تاع مواقع التواصل الذين يؤمنون بك المقولة تاع من طنجة للقويرة. هل رأيت يوما مروكي حط رجله في القويرة؟ Jamais، ولن تكون أصلا، ببساطة لأن القويرة عمرها ما كانت مروكية. فهمت ولا؟ لو كان النظام تاعكم في الوقت اللي راهو ملهيكم بالقضية هذه وبهذه الأرض اللي عمرها ما كانت لكم أصلا، كان التهى بناس القصر الكبير، ناس آسفي اللي مازالهم الناس البرا يرقدوا في المخيمات. يا ولدي الحوز، رانا في السنة الثالثة، السنة الثالثة على التوالي، وناس الحوز ما زالهم لحد الآن يسكنون في الجبال والمرتفعات. أتخيل انت، وروح انتيا ايها الدرويش البسيط ابقى مقابل تيك توك والصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه، وقتلوا فيك بالحشوات هذيا والماء مديك وانت تقول محلى البرودة. شيء آخر، السؤال الذي يجب أن تطرحوه الآن: أين هو الملك من كل ما يحدث في القصر الكبير وفي آسفي وفي الحوز؟ ضامن معاكم العالم كامل، غير الملك تاعكم ما ضامنش معاكم. الملك عنده وقت باش يعزي تاع اندونيسيا وباش يبعث برقية سلام الجزر الموتسوسوتسو في المحيط الاطلنطي، ولكن الشعب تاعو والله ما ذكروا حتى في سطر. الا ما راكش داير abonné، غير abonner، ادخل لل compte تاعي وكاين فيه بزاف les vidéos شابين.